لعمري وما دهري بتأبين هالك، ولا جازع مما أصاب فأوجع. لقد كفنا المنهال تحت ردائه، فتى غير مبطان العشيات أروع. ولا بار من تهدي النساء لعرسه، إذا القشع من حس الشتاء تقعقع. لبيب أعان اللب منه سماحة، خصيب إذا ما راكب الجدب أوضع. تراه كصدر السيف يهتز للندى، إذا لم تجد عند امرئ السوء مطمعا. ويوما إذا ما كظك الخصم، إن يكن نصيراك منهم لا تكن أنت أضيعا. وإن تلقه في الشرب لا تلق فاحشا، على الكأس ذا قذورة متزبعا. وإن ضرس الغزو الرجال رأيته، أخا الحرب صدقا في اللقاء سميدعا. وما كان وقافا إذا الخيل أجمحت، ولا طائشا عند اللقاء مدفعا. ولا بكهام بزه عن عدوه، إذا هو لاق حاسرا أو مقنعا. فعيني هل تبكيان لمالك، إذا آذرت الريح الكنيف المرفعا. وللشرب فابك مالكا، وآل بهمة شديد نواحيه على من تشجع. وضيف إذا أرغى طروقا بعيره، وعان ثوى في القد حتى تكنعا. وأرمالة تمشي بأشعاث محثل، كفرخ الحبار رأسه قد تضوعا. إذا جرد القوم القداح وأوقدت لهم نار أيسر، كفى من تضجعا. وإن شاهد الأيسار لم يلف مالك، على الفرث يحمي اللحم أن يتمزعا. أبى الصبر آية أراها، وأنني أرى كل حبل بعد حبلك أقطعا. وأني متى ما أدعو باسمك لا تجب، وكنت جديرا أن تجيب وتسمعا. وعشنا بخير في الحياة وقبلنا، أصاب المنايا رهط كسرى وتبعا. فلما تفرقنا كأني ومالكا، لطول اجتماع لم نبت ليلة معا. وكنا كندماني جذيمات حقبة من الدهر، حتى قيل لن يتصدعا. فإن تكن الأيام فرقن بيننا، فقد بان محمودا أخي حين ودعا. أقول وقد طار السنافير بابه، وجون يسح الماء حتى تريعا. سقى الله أرضا حلها قبر مالك، ذهاب الغوادي المدجنات فأمرعا. فآثار سيل الواديين بديمة، ترشيح واسميا من النبات خروعا. فمجتمع الأسدام من حول شارع، فروى جبال القريتين فضلفعا. فوالله ما أسقي البلاد لحبها، ولكنني أسقي الحبيب المودعا. تحياته مني وإن كان نائيا، وأمسى ترابا فوقه الأرض بلقعا. تقول
ابنة العمري ما لاك بعدما أراك حديثا ناعم البال أفرعا. فقلت لها طول الأسى إذ سألتني، ولوعات حزن تترك الوجه أسفعا. وفقد بني أم تداعوا فلم أكن خلافهم أن أستكينا وأضرعا، ولكنني أمضي على ذاك مقدما إذا بعض من يلقى الحروب تكعكعا. وغيرني ما غال قيسا ومالكا وعمرا وجزءا بالمشقار ألمعا، وما غال ندمني يزيدا وليتني تمليته بالأهل والمال أجمعا. وإني وإن هزلتني قد أصابني من الباث ما يبكي الحزين المفجعا، ولست إذا ما الدهر أحداث نكبة ورزءا بزوار القرائب أخضعا. قعيداك ألا تسمعيني ملامة ولا تنكئي قرح الفؤاد فيجعا، فقصراك إني قد شهدت فلم أجد بكفي عنهم للمنيات مدفعا. فلا فرحا إن كنت يوما بغبطة ولا جازعا مما أصاب فأوجعا، فلو أن ما ألقى يصيب متالعا أو الركن من سلمى إذا لا تضعضعا. وما وجد أضطار ثلاث روائم أصبنا مجرا من حوار ومصرعا، يذكرن ذا البث الحزين ببثه إذا حنت الأولى سجعنا لها معا. إذا شارف منهن قامت فرجعت حنينا فأبكى شجوها البرك أجمعا، بأوجاد مني يوم قام بمالك مناد بصير بالفراق فأسمع. ألم تأت أخبار المحل سراتكم فيغضب منكم كل من كان موجعا، بمشماته إذ صادف الحتف مالكا ومشهاده ما قد رأى ثم ضيعا. أآثرت هدما باليا وسوية وجئت بها تعدو بريدا مقزعا، فلا تفرحا يوما بنفسك إنني أرى الموت وقعا على من تشجعا. لعلك يوما أن تلم ملمة عليك من الله يدعناك أجدعا. نعيت امرأ لو كان لحمك عنده لآواه مجموعا له ممزعا، فلا يهنئ الواشين مقتال مالك فقد آب شانه إيابا فودعا.